السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي قاعدين؟ يا رب تكونوا بخير. ما تنسوش تحطوا لايك واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس. صباح الفل ما والعسل. تنسوش تحطوا لايك ايوه وسبسكرايب وبعتنا واشتركوا القناة ايوه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادخلوا على اليوتيوب عشان تشوفوا كل القنوات بتاعتنا. ماسك لي كل قناه، احنا ما عندناش غير قناه واحده. ايه ماسك لي قنوات احنا ايه؟ لا هي قناه واحده يا استاذ ايه؟ لا كل القنوات بتاعتنا عند تيتا. ما هي قناه واحده يا ايه؟ انت مش فاهم يعني ايه اللي انت بتقوله؟ لا ماشي، همشيها عشان خاطر ايه؟ طبعا انا ايه عشان افوق يعني بحاول ان انا اظبط نفسي بفنجان القهوه. مش هقول ان انا اتعودت عليه، ولكن مش عارفه يعني بحس ان هو بيظبطني شويه الصبح. الله والله بحس ان هو بيظبط الدماغ شويه. يعني حتى كيس البن ما فيهوش بن. نعم. عايزه اروح اجيب من المنشيه. ده ايه مش حلو. لبن. لا مش حلو. ماشي بس كده. وبعدين انا بعمل بن العادي، فبحط حبهان، بس حبهان صح عادي. يا فنزيتي حلو يا فنزتي. بحط حبهان مصحح كده وبطلعها. يا فنزيتي يا اغلى من حياتي. يا فنزيتي يا احلى من حياتي. يا سلام، مين اللي قالك الكلمه دي؟ مش فاكره. لما احنا كنا بنتفرج هقلبها. لا استنى لا تقع. بص وقعت نصها. الحمد لله بيقول لي الحمد لله. هو عايزه اقلب. قلبي انا عارفه قلبي عشان تعمل زي مريم بالله في المدرسه. بالله عليكي عشان خاطري بالله عليكي. بصراحه كان الواحد كسلان، وانا عايزه اقلب. قلت مفيش حاجه هتفوقه غير ايه؟ فنجان وانا القهوه. عايزه اقلب. استنى دول فنجان يا القهوه. فنزاتي يا احلى من حياتي. يقولوا لكم يا فنزاتي احلى من حياتي. ثانية ولعت. لا ما ينفعش. بصوا ايده واقف لي ازاي. طيب اعمل ايه؟ طيب مش عارفين. اشرب بقى فنجان القهوه. لا ما تشربش قهوه انت. بعدين على الصبح هطبق. صباح الفل صباح الهنا. يا جماعة قهوة عايزة ادوقها. دوق يا جماعة قهوة الصبح. دوق. طيب دوق يا ولد. دوق طعمها وحش. يا فنزاتي احلى من حياتي. يلا انت. لا انا لازم اعمل يا فنزاتي يا احلى من حياتي. بس كده. يا فنزاتي يا احلى من حياتي. بصوا ايده. وبعدين بقى في اياد بقى. يا فنزاتي يا احلى من حياتي. عندي بقى شويه حاجات في المطبخ. بدأت بالمطبخ. ايه طيب. بدأت بالمطبخ اشرب فنجان القهوه الاول. قلت وبعدين ايه؟ انا هعمل لك اللي انت عايزه بس انت. قلت ايه؟ استنى يا حاج استنى. قلت ايه؟ اعمل فنجان القهوه كده ايه عشان اظبط الدماغ، وبعدين اشوف هبدأ منين وهعمل ايه. اكيد هبدأ من المطبخ. يعني اكيد يعني هبدأ من جوه لبره. في حاجة كنت انا بعاني منها كل شتوية. ايه هي الحاجة دي؟ ان السقوفة عندي سقف ابيض بيقشر، وباجي كل فترة كده اصنفره وادهنه بوهية
ولكن بيرجع تاني يقشر. ايه السبب؟ انا مش عارفه. هل طب الرطوبه؟ طيب ايه؟ طب انا هفضل على طول كل شتويه السقف يقشر وافضل ابيضه؟ انا بصراحه مش عارفه ايه الحكمه يعني من ان كل شويه يقشر وبعدين شكله مش حلو. يعني التقشير بيقع. هوريكم دلوقتي بيقشر جدا، شكله مش حلو خالص. يعني السبب ايه؟ او مثلا الخطوه اللي انا بعملها ان انا اصنفر بس. بصوا هوريكم فين اهو، مش عارفه باين ولا لا. شايفين من عند الجبس اهو، شايفين؟ يعني مش عارفه باين هنا اهو تقريبا، شايفين؟ في حاجات كتير مش باينه، ولكن بتضايقني. احيانا بيقع في الارض. استنى ايه، احيانا القشور بتاعه السقف بتقع في الارض، يعني بتبقى عامله زي الفرافيت الرده كده. نعم ماما دي ايه؟ فايه الخطوه المفروض اعملها غير ان انا اصنفر؟ دي ايه؟ استنى ايه الخطوه المفروض ان انا اعملها قبل ما اصنفر؟ استنى يا دودو، قبل ما اصنفر ايه الخطوه اللي انا اعملها علشان القشور دي ما تنزلش تاني؟ يعني مفيش ميه واصلالي، لكن في الطبقه اللي انا ببيضها بتقع. فاهمين؟ الطبقه اللي انا ببيضها بتقع. فهل في حاجه ممكن اعملها قبل الصنفره وقبل البياضه غير اللي انا بعملها، ولا هي هتفضل يبقى الموضوع كده على طول ولا ايه؟ لان انا بتضايق يعني لما بيكون الواحد بينفض او بيعمل حاجه او بيروق البيت وبعد ما اخلص الاقي في السجاد كده ايه ابيض كده، فبتضايقني. فلو حد عنده حل للمشكله دي يكتب له في كومنت. ما هي اسمها يا ماما يا احلى من حياتي. طب بصوا ينفع كده ايه؟ ينفع استاذ اياد؟ ينفع بجد؟ قول لهم صباح الفل. لا طب ما قلتش لماما صباح الفل ولا حاجه؟ ما قلتش لمامي؟ مش فاكره. لا انا زعلانه على فكره. لا لا اهو بس يا ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الله على فنجان القهوه اللي بيظبط الدماغ ده. يعني بدات احس ان انا ايه، مشتاقه له. عارفين لو قمت ما عملتش فنجان القهوه ده بحس ان في حاجه ناقصه. ولكن انا كنت الايام اللي فاتت ما كنتش بشرب قهوه اصلا. انا قعدت فتره من الفترات ما بشربش قهوه خالص، وبقيت بشربها وبعد كده رجعت تاني بطلتها ودلوقتي رجعت لها تاني. بس هي فعلا حاجه صحيه. بصي انا عملت العيش مع القهوه وبعد كده عملت في النار واتحرق. اياد بيحب ياكل العيش المحروق. يا فنزتي يا احلى من حياتي. اياد من ساعه ما قام من النوم وهو عمال يقول يا فنزتي اغلى من حياتي، يا فنزتي اغلى من حياتي. يلا بقى حبه نشاط. اقوم افور المطبخ ده، اسيب القهوه شويه ايه تبرد سيكه. لقيت حد فاتح البرطمان بتاعي اللي هو ايه، اوريكم البرطمان بتاعي. عايزه ايه؟ بصوا البرطمان. مين فاتح البرطمان؟ مين اللي اكل الجبنه؟ مين اللي اخد ده؟ متعرفوش بقى مين اللي اخد الكنز بتاعي؟ مش عارفه. يلا نبدأ بقى مع بعض. اشوف هعمل ايه. يا فنزتي يا احلى من حياتي. مالك يا ايوجي؟ يا فنزتي كده يتحرق ماشي. انا عايزه لا مفيش حاجه اسمها عايزه يتحرق. عشان بقى ده كده. مالك يا ايوده؟ يا فنزتي يا احلى من حياتي. فنزتي ده علبه الدواء بتاعت مريومه. فنزتي يا احلى من حياتي. فنزتي يا احلى. مالك يا ايوب؟ فنزتي
فنزاتي يا أحلى حياتي. العصافير بيصوصوا. العصافير بيصوصوا. اتكسر. ماما إيه؟ اتكسر. الدولاب، الضرفه بتاعت الدولاب وقعت. يا فنزاتي. شايفينها؟ فنزاتي. شايفينها وقعت ازاي؟ يا فنزاتي يا فنزاتي. الله. يا فنزاتي. والله يا أحلى حياتي. ايه بيدلعني. يا أحلى طب يا حياتي. بس يا فنزاتي فنزاتي يا ماما. يا أحلى يا حياتي ماما. يا بابا. يا فنزاتي فنزاتي. يا أحلى حياتي. على فكره بقى لما بعمل حاجه لوحدي بقى ببقى احسن. ليه بقى؟ استنى بس. عارف ليه؟ عارف ليه؟ علشان مش بيبقى فيه مهرجان كده. الحمد لله فنزاتي فنزاتي يا أحمد. والهوت صوص اللي احنا كنا بنتعارك عليه امبارح ده. الهوت صوص ده اتحرق. حرقت ماما عشان وبعدين مع ايوجي. وبعدين مع ايوجي بيسخن كمان بسرعة. طيب اهو. فنزاتي احنا من حياتي. بسم الله الرحمن الرحيم. شايب لبن. يلا انزل يلا. سيبني بقى اشوف حاجاتي بعد اذنك. يلا. طيب فنزاتي. اوعى البتاع عندي. امسكوا من هنا يلا. خد يا اياد. سخن. مش خد على مهلك. عايزه اقول لكم ان الفيديو انا بعمله حاسه ان هو لايف، يعني مش حاسه ان انا بعمل فيديو. اتعودت على وجودكم معايا بجد والله العظيم. اتعودت ان انا افتح اللايف وتبقوا معايا باستمرار. اتعودت ان انتوا يعني كنت ببقى مبسوطه جدا ان انتوا بتكونوا معايا في اللايف. بحس ان انا مندمجه اكتر. النهارده حاسه والله العظيم ان انا اكني فاتحه لايف بجد، واكني انتوا سامعيني يعني، واكني انتوا معايا في كل حاجه وفي كل خطوه. وبتعمل مش ان هو فيديو ان انا بعمله وبسجله، لا بالعكس تماما. انا اكني بعمل لايف بالظبط. يا فنزاتي يا احلى حياتي. واياد على فكره حاسس بكده، يعني اياد في العادي اياد في العادي مش ما بيعملش كده في اللايف بس. انزل يا اياد. نو كحك. طب يلا معلش. حتى اياد بيتعامل اكن احنا في اللايف بالظبط، مفيش فرق. يلا بقى نبدأوا. بسم الله توكلنا على الله. الحمد لله ولا قوة الا بالله. بصوا انا لما استعملت الكلور اتدمر، فانا بعد كده هجيب كلوريكس الوان لان انا ما عنديش كلوريكس الوان، فحاسه ان في حاجه ناقصه. بستعمل شويه خل بدل ايه الكلوريكس الوان. العصافير بينادوني. العصافير بينادوني. شكرا يا فنزاتي يا احلى من حياتي. بصوا ايه كل شويه يا فنزاتي احلى من حياتي. هو بيبقى روتين خفيف كده في الايه في المطبخ، ولكن في حاجات كتير كنت عايزه اعملها بره، بس انا قلت ابدا بالبدايه. البدايه تبقى من جوه احسن من المطبخ يعني تغيير. عشان انا دخلت على المطبخ على طول، يا دوبك غسلت وشي ودخلت على المطبخ على طول. مش هشرب فنجان القهوه عشان حاسه ان انا كنت كسلان، يعني انا كنت حاسه ان انا كسلانه وما عنديش ميول اصلا ان انا اقوم اعمل اي حاجه، ولكن قلت اللي هيفوقني فنجان القهوه هو ده اللي هيظبط الدنيا.
بقى اي حد وراه حاجه يتشجع ويقوم يعملها. ما تكسلوش، الكسل مش هيعمل لنا حاجه. كل واحد يتنشط ويشوف اللي وراه ويتوكل على الله، ربنا يرزقه ويحسن ما بين ايديكم ووسع رزقكم يا رب ويخليكم لله. مش عارفه الصابون بقالي كام مره كده اجيبه ما بيعجبنيش. شكلي هغير نوعيه الصابون اللي انا بجيبها. مش عارفه فنجان قهوه. امي سكر. هاتي الكوبايه ايه وانا احط لك معلقه واحده. مش هاتي الكوبايه ماشي. عايزه اغير نوعيه الصابون اللي انا بستعملها. بس ارجوكوا يعني اللي عارف موضوع ان انا موضوع السقف ده مضايقني جدا وحاسه ان انا مزعوجه منه. انا جيت في مره على فكره السقف بتاع المطبخ والسقف بتاع اوضه المعيشه كده وحته من الطرقه. فانا جيت في مره مسكت اوضه المعيشه، صنفرتها كلها نعمت القشور والحاجات اللي هي كانت عايمه وقعدت انضف يعني فيها، وبعدين عملتها بلاستيك ابيض كان منور وبتاع، بس كان معلم مكان القشور برضه. هل يمكن عايز وش معجون ولا عايز يتلقط مثلا ولا ايه؟ مش فاهمه بصراحه. يعني انا مش صناعيه قوي، يعني ما بفهمش قوي في الحاجات دي، ولكن انا بعمل اللي انا ربنا يقدرني عليه. فاللي عارف اي معلومه ما يبخلش عليا بيها ويكتب لي في كومنت اعمل ايه. انتوا عارفين ان انا باخد رايكم في كل حاجه، يعني بحب اشارككم في كل حاجه. اللي عنده معلومه يقول لي. كمان عايزه اطلع فوق هنا. عندي الصندوق ده بتاع الخلاط بقاله فتره كبيره، المفروض ان انا شايلاه هنا علشان ده ضمان اصلا الخلاط، فاعتقد ان هو عدى عليه وقت كبير، عدى عليه سنين، فخلاص كده ملوش لازمه ان انا محافظه عليه علشان الضمان. اعتقد ان هو خلاص زمانه عدى، فانا عايزه اشيله من فوق. اغسل بقى شويه المواعين الاول وبعدين نتألق نشوف هنعمل ايه. ولما كتب لي انا كنت قايله لكم على الغساله قلت لكم اللي هي مقطوعه وبتاع ومش عارفه ايه، فكتب لي كومنت حد وقال لي ممكن الزقها. طب الزقها بايه؟ الزقها بلازم مش هينفع، لان الحته اللي هي مقطوعه منها الحته بتاعت المشمع، فاهمين؟ يعني الحته ان انا معموله منها الحته بتاعت المشمع، فهلزقها بايه؟ مش عارفه. انا فكرت ان انا الزقها بشمع، يعني هي جات لي فكره ان انا الزقها فعلا بشمع بس مش بلزق عادي. لا اللزق مش باللزق الفلوس، لزق الشمع ده اللي هو اللي بنستعمله بالمسدس ده، عارفينه؟ ففكرت في الفكره دي هل تنفع ولا لا، مش عارفه برضه لسه هشوف، لان خساره بصراحه ان انا ارمي الكفر كله عشان الحته المقطوعه دي. مريم راحت المدرسه، ده النهارده اجازه، النهارده السبت، مفيش عندنا حضانه في يوم السبت، بيبقى اجازه رسمي يعني، بيبقى الجمعه والسبت اجازه، لكن مريم من السبت لغايه الخميس شغاله. بصراحه لسه ما بدأناش دروس للاسف، فبسبب ان انا مش لاقيه لها كتاب معين. في كتاب معين انا المفروض اجيبه لها عشان تروح الدرس بيه، فانا مش لاقيه، تقريبا اتاخد من مكاتب او ما نزلش او ايه، الله اعلم، بس انا مش لاقيه فعلا الكتاب. كل ما اروح مكتبه يقولوا لي لا مش موجود، كل ما اروح مكتبه يقولوا لي لا مش موجود.
مش عارفه، ممكن بقى احاول ان انا لو الاقي حد معاه الكتاب اللي انا بدور عليه، يا اما اصوره يا اما تاخد بقى اليوم بيوم. يعني هو ده الحل اللي انا فكرت فيه، يعني تاخد مثلا كل درس تصوره يوم الحصه بحصته. ولو اني فعلا على راي واحده والله، كان لما كانت بتقول لي احنا زمان ما كناش بنعمل كده، احنا كنا زمان بنكتب على ورق كربون، كنا بنعمله كربون كده علشان ننقل او ناخد الورق اللي احنا اتشرح فيه، فكنا بنحط كربون عشان ناخده معانا البيت. ما كناش بقى ساعتها ولا بنشتري كتب ولا بنعمل الكلام ده. كان زمان، دلوقتي كل حاجه اتمدنت وبيستسهلوا اي حاجه. لما كنت بقى قهوه عشان ايه ابوشي هتبرد، يبقى انا حرام عليا ان انا ايه بردتها، دي هي اللي بتفوق لي. كنت عايزه اخد مريم واتجول بقى النهارده، والله اعلم اليوم عامل ازاي معايا، الله اعلم. يعني حتى لو نتمشوا كده على الكورنيش، مش عارفه لسه هيبقى الجو عامل ازاي، بس الاكيد باذن الرحمن ان انا افتح معاكم لايف النهارده بالليل ان شاء الله. انا ما عنديش حاجه تكشكشي في المطبخ، ولكن قلت اخلص من المطبخ مبدئيا علشان ايه ما يبقاش ورايا ايه، ما اشيلش همه. يعني بره ما فيش حاجات كتير برضه، حاجات كلها، بس اللي معاه عيال ما بيغلبش طبعا من العمايل. يعني لو في عيال هتعرفوا ان دي كل يوم عمايل. كل يوم اقول ايه، كل يوم روتين، كل يوم روتين. هو للاسف ممكن البيت وراها ايه غير روتين البيت، وراها روتين البيت وروتين المدرسه وروتين الطبخ وروتين الحياه. بس احنا بقى ايه الحمد لله يعني بنقدر ايه نغير يعني اجواءنا شويه، بالفضفضه، بالكلام، بالهزار، بافكار معينه، بالصحوبيه، نغير شويه الجو اللي احنا عايشين فيه. امبارح انا ما صورتش فيديو الصبح، يعني تقريبا يعني ما صورتش وانا بعمل قهوه. عايزه اقول لكم ان القهوه اتقلبت مني امبارح مرتين وانا بعملها، نطت من ايدي اقسم بالله. حاسه ان هي كانت زعلانه ان هي ما طلعتش معايا في لايف الصبح، مش لايف بالليل، او اتصورتش معاك ما تعرفوش. النهارده محتاره جدا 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 جدا، مش عارفه ايه، زهقت من الاكل بقى بصراحه، مخيله وحاجه جميله. ما فاضلش غير الحله دي بس، خلاص على كده. كنت عايزه اعمل فيديو عن النيش وانا بعمله، ولكن لقيت فيه حاجات ناقصه. انا كنت هعمل النيش معاكم النهارده،
بس قلت ايه يعني، انا كنت قايله لكم الازاز اتكسر بتاعي، فقلت ايه مش مشكله، حتى لو الازاز مكسور مش مشكله، هو كده كده متكرر. فانا هعمل ايه، انا هشيل المفارش بتاعته وبتاعه كده، وهغسل حاجه النيش كلها، اخدها في المطبخ كلها اغسلها ودندن فيها وبتاع ومش عارفه ايه، وبعدين ارصه، وبعدين احط حاجه الفه لغايه ما ان شاء الله ايه اعمل الازاز اللي اتكسر. وبعد كده رجعت تاني قلت ايه، طب ما انا لو عملت كده يعني هعمل كده، طب ما انا عايزه اغير اصلا المفارش اللي في جوه النيش، طب انا هعمله وبعد ما ارصه وبعد ما احط الحاجه وبتاع هرجع تاني اعمل كده، يعني هشيل الحاجه عشان احط المفارش. فقلت لا هي فكره مش حلوه، لا على الاقل اجيب المفارش اللي انا عايزه اغيرها في النيش، وبعد كده ايه ابقى اظبط واعمل براحتي. لكن انا هعمل مرتين وبعدين ده نيش اللي هو ايه حاجات كتير وتفاصيل كتير وتفاصيل صغيره، فقلت لا بلاش النهارده، لما اجيب المفارش اعمل بقى كده في روقان، حتى لو ما عملتش الازاز بتاعه يعني الفه لغايه ما يعمل الازاز بتاعه، على اساس ان هو في دخله رمضان وفي دخله العيد تبقى الحاجه متظبطه، ما يبقاش عليا ايه حاجات كتير يعني. انتوا عارفين في العيد بيبقى في حاجات كتير بقى، وده عيد الكحك. تفتكروا في ناس هتعمل كحك السنه دي في الغلو اللي احنا فيه ده؟ يعني الناس على اخرها ومش قادره وبتاع والحاجه غاليه، ولكن دي عاده، يعني دي عاده كل سنه، يعني لو ما عملناش كحك مش هنحس بفرحه العيد. عارفين اللي هو ايه عادات احنا متعودين عليها، ما اعتقدش ان احنا ايه ما نعملهاش. تفتكروا الناس هتبقى قادره ان هي تعمل كحك وتجيب سمنه وتجيب دقيق وتجيب مش عارفه. احنا قلنا امبارح ايه الناس مش هتبطل اكل، بس الحاجه بقت صعبه قوي قوي بصراحه، الحاجه بقت صعبه قوي. عايزه اقول لكم ان الشعب المصري بقى بيفكر ان هو يمشي ويسافر علشان حياته تبقى احسن، رغم ان الناس كلها او الدول كلها بتقول ان هم في نفس الظروف وفي نفس الغلو. ايه الفرق ما بين هنا وهناك، او ايه الفرق ما بيننا احنا وما بين اي دوله تانية؟ مش عارفه، مش قادره افهم يعني. بحكم ان انا عملت لايف اتكلمت مع الناس في الاسعار وبتاع، فالناس كلها بتقول ان كل الاسعار غاليه في كل الدول، الاسعار ارتفعت والحاجه بقت غاليه جدا جدا في كل الدول العربيه. ف الناس بقى عايزه تسافر ليه وتروح ليه وتهاجر ليه وتشتغل بره؟ يعني ايه الميزه اللي بره؟ ما هنا زي هناك، احمد زي الحاج احمد، ايه الزياده؟ كانوا زمان يسافروا بره علشان في فرق كبير قوي، علشان حاسين بفرق مهول يعني، ولكن دلوقتي ايه؟ شايفنا هي في كل حاجه، الحاجه الغاليه هنا زي هناك، كله زي بعض. لا واحنا اللي كنا مفكرين ان احنا بس اللي الدنيا بايظه عندنا، لا في ناس اصعب مننا. اشرب بق قهوه طيب يعني، بق قهوه بق قهوه. انا ما بعرفش في الفنجان ولا حاجه، بس احيانا بشوف حاجات معينه يعني، بشوف حاجات معينه كده في الفنجان، يعني مش بركز فيها قوي، ولكن ايه حابه كده.
حبه كده اللي هو ايه، عارفين حبه ايه تغيير يعني، نهربوا شويه مع بعض في الفيديو. العصافير بتزقزق. انا النهارده ما دخلتلهاش ولا عبرتها النهارده، بقول لكم انا لسه صاحيه. عارفين الواحد لما يكون حاسس بطاقه سلبيه، اكتر حاجه تطلعه من الطاقه السلبيه ان هو يقوم يشتغل. يعني حاول ان هو يغير جو، لكن بني ادم اللي حاسس بطاقه سلبيه وقاعد في مكانه ده بيتعب كده. الحمد لله على كل نعمة. كنت زمان اجيب السلك، عارفين السلك اللي هو السلك اللي هو الألمونيا ده، دلوقتي ما بقتش اجيب غير دي. كنا زمان ندعك، دلوقتي كل واحد فينا بيستسهل، حتى انا ما بستسهلش، انا بستسهل بقول دي 2 في 1 يعني. لكن امهاتنا وستي كانت بتعمل تمسك السلكه تدعك، عارفين الدعك كده. لغايه دلوقتي في ناس بتعمل كده، لغايه دلوقتي. انا وحشني اقسم بالله السلك بتاع الالمونيا ده، من زمان قوي ما استعملتوش. تخيلوا بستعمل اللي هو الالمونيا الخشن زياده عن اللزوم، عارفين اللي هو طالع بس الحاجات قويه يعني، مش عموما الالمونيا، لا ده لاي حاجه، مثلا بوتاجاز فيه بقعه مش عارفه ايه. لكن السلك الناعم بتاع زمان ده هو مش بتعمل زمان ولا حاجه، هو لغايه دلوقتي موجود، بس انا اغلبيه الناس اللي بتستعمله كانت زمان، لكن دلوقتي كله بيستسهل السلكه دي. كان بيخلي الحاجه قشطه منوره كده وتلمع. لما تيجي لسه متأثر ايه بتروق. شوف فنجاني بقى يا جماعه، استنوا النبي لا شايفه فنجاني. انا بقول لكم ما بعرفش فيه ما بعرفش فيه قوي، بس في حاجات بتبقى باينه زياده عن اللزوم، بتبقى زي رموز وحاجات، صور معينه او حروف. في احيانا بيبقى في حروف اشخاص لاول مره اشوفها، بيبقى في حروف. في طريق طويل قوي قوي قوي، متضحكوش عليا والله العظيم انا شايفاه. في قاعده، قاعده تقريبا حد كبير يعني، في طريق كبير قوي، بس في الاخر يعني في حاجه حلوه. يعني الطريق ده بداياته مفيش اي حاجه، في نصه في حاجات طالعه كده زي الاشجار، وفي تعبان،
التعبان ده تعبان. انا اول مره اقرا قدامكم على فكره فنجاني. بس التعبان بيتفرج، تخيلوا، اقسم بالله التعبان بيتفرج. لو انتوا تعرفوا في الفنجان كنت وريتكم. في حاجات، في تفاصيل كتيره قوي الفنجان جدا جدا. بس في واحده بتدعيلي، في حد قاعد بيدعيلي، اكيد امي، يعني ربنا يخليها لي ويبارك في عمرها يا رب. اكيد امي اللي قاعده تدعيلي. والتعبان ده واحده ست ان شاء الله هلف التعبان ده حوالي رقبتها هي، مش حوالي، مش هيلف عليا انا، هيلف عندها هي ان شاء الله. حتى مريومه بقى واقفه بس معوجه. بصوا هو ظاهر لي حمام، بس انا مش عارفه معنى الحمام ده ايه، يعني حمام ظاهر لي حمام، انا مش عارفه يعني ايه الحمام ده. هو الحمام اكيد حاجه حلوه يعني، بس انا مش عارفه الحمام ده ايه. عموما انا ايه، بحب كل يوم كده ايه، ما كنتش بعمل كده على فكره، بس جت معايا بالصدفه ان انا افتح الفنجان والاقي حاجات مرسومه. اقسم بالله انا اصلا ما بعرفش اقرا في الحاجات دي خالص، بس جت معايا بالصدفه مره ان انا استنى جت معايا بالصدفه ان انا امسك الفنجان مره بعد ما قريته، بعد ما شربته اكتشفت ان فيه صور، اكني حد راسم صور معينه وباينه جدا، واكتشفت ان في اسماء معينه قدامي في حياتي فعلا، واكتشفت حاجات كتير يا فنزاتي يا احلى من حياتي، وحاجات حقيقيه. يا فنزاتي طب وبعدين معاك يا احلى من حياتي. هو شاف واحده على فكره بتقول الكلمه دي دايما، يا فنزاتي يا فنزاتي يا احلى من حياتي، بتتكلم كده وهو من ساعه ما شافها وهو معلق. يا فنزاتي يا احلى من حياتي. استنى بقى يا استاذ ايه، عشان انا عايزه اعمل الجنب ده. جماعه هي اسمها الحقيقه. خلاص احنا قلنا خلاص بقى، يلا. طيب بس انا بقى ايه، عايزه اشيل الجزء ده من هنا عشان اعمل، انا مش عارفه باينه ولا لا قدام، مش باينه اهو. الحاجات دي ده الملفيه ده غضبانين عليه مش عايزين ياكلوه، وده كده. في حد قال لي ان الهاموش بيروح بالبتاع ده بالخل، يعني ما اعرفش ايه صح ولا غلط، ولكن في حد قال لي ان الهاموش بيروح بالخل، الله اعلم. فانا هعمل كده، يعني انا مش هرش خل، ولكن هعمل الحيطان. انا عندي الحيطان الحمد لله زي الفل، فله شمعه منوره، يعني ما عنديش الحمد لله حته الايدام. بصوا انا عندي، بصوا مكان الحاجات، بصوا فله شمعه منوره، بس كده ايه، لمعه خفيفه، يعني بحته خرقه كده فيها نقطه خل، بحيث ان انا احساسي ان انا ايه، يعني الدنيا تبقى لذيذه عندي، عشان انا متضايقه من الهاموش ده
انتوا قلتوا لي في رش من غير ريحه، لو هو حد عارف اسمه يكتب لي في كومنت وانا اجيبه. انا ما اعرفش، انا رحت قلت للراجل في رش من غير ريحه، قال لي اسمه ايه، قلت له ما اعرفش، فما عرفتش اجيبه. فانا هعمل ده حاجه مؤقته لغايه ما اجيب السبراي اللي انتوا قلتوا عليه، عشان انا متضايقه فعلا من حركه الهاموش. انتوا بتقولوا الهاموش ده موسمي صح، فهو ما اعرفش، انا بقى الحركه دي متضايقه منها. فبما اني انا ما قريش حاجه النهارده، يعني مفيش حاجه معينه انا هعملها. مفيش حاجه معينه انا هعملها النهارده، فقلت ان انا ايه، اول حاجه همشي الاول المكنسه كده على السقف، علشان اي البتاع الابيض اللي انا قلت لكم عليه ده ينزل، يعني اي حاجه في البتاع الابيض ده ينزل. بصوا اي حاجه في البتاع الابيض ده ينزل لو في اي حاجه. وبعدين هجيب الخل بقى، يعني اجيب الخل بحته خرقه كده، وبعد كده ايه امشي كده، قصوا امشي كده لو في اي قشور ولا اي حاجه، عشان انا بعد ما بكنس الارضيه بحس ان فيها زي دقيق، والسبب ان الحاجات اللي بتنزل في الارض، رغم ان انا ببقى عامله كده، يعني انا ببقى بصوا بمشي كده بالمكنسه عشان لو في اي قشور ولا اي حاجه تنزل. ومع ذلك برضو بيجي تاني، بس بعد في كل فتره، يعني بعد فترات معينه، مش كل يوم، من وقت للتاني كده بلاقي هي القشور ايه. فانا هعمل ايه، هعمل كده بحيث ان انا لو في اي حاجه تنزل. والجنب اللي هنا، الجنب اللي جوه ده، الجنب اللي فوق ده بايظ جدا، يعني حاسه ان الاسمنت باين، حاسه ان الاسمنت باين. بصوا الجنب اللي انا حاطه فيه المكنسه من فوق ده، حاسه ان الاسمنت فيه باين. ماشي في كل ده كده، هو ما فيهوش حاجه، ولكن عشان لو في ايه، يعني الحته اللي انا فيها دي، بصوا هوريها لكم، الارض كلها بقت بتاع ده. بصوا الحته دي كلها حاجات بتنزل اهي، بصوا هي مش باينه في الكاميرا، بينزل زي الرده، بينزل زي الرده. بصوا المكنسه بقت عامله ازاي، شايفين؟ الخطوه دي انا عملتها علشان ايه، لو في اي حاجه تنزل، عشان لما اكنس يبقى انا ايه، بس كده تمام. وبعدين بقى اجيب حته قماشه واقوم ماسكه كل ده في قلب القماشه، اشيل كل ده كده، انا هعمل ايه، كده. بصوا انا شلت كل الحاجات اهي، شايفين كله بقى قرع اهو. هنا اجيب بقى حته قماشه بنقطه خل، والله رغم انا هموت وعايزه اعمل بالكلور، بس لو عملت بالكلور هموت. اعمل كده بشويه ايه
تل الدنيا تبقى لطيفه، وفي نفس الوقت ايه اشوف الوضع هيختلف ولا لا. بس كده انا اجيب بقى ايه القماشه. الحركه دي بعملها كنت عند اي وقت لو انا حاسه ان ان الحيطان ما فيهاش حاجه يعني، وكمان يعني ما فيهاش اقدام ولا فيها حاجه. الحمد لله الحمد لله الحمد لله ان انا ما فيش الكلام ده عندي. اكتر حاجه بتبقى الدنيا متبهدله فيها بحق ربنا هو الشباك. لما فاكرين لما عملته قبل كده معاكم الشباك، يعني الحمد لله بصوا زي الفل مفيش اي حاجه. فاكتر حاجه بس بهتم بيها يعني. لكن الحيطان والكلام ده لا مفيش الكلام ده. من وقت للتاني بعمل الحركه اللي انتوا هتشوفوني دلوقتي بعملها. نقطه خل كده، ده بعيد عن الناموس كمان، يعني بعيد عن الهاموش كمان. نقطه خل وبمسك الحيطه كلها، بمشي القماشه كده، بفضل بقى رايحه جايه لغايه ما احس ان الايه الموضوع كده تمام. يعني نقطه الخل دي بتظبط كل المسائل. امشي كده يعني بحس ان انا ظبطت كل حاجه، وفي نفس الوقت راحه نفسيه مهمه. في تقريبا في حاجه مخصصه للكلام ده، بس انا بصراحه ما جبتهاش قبل كده. احكي لكم انا جبتها، لا ما جبتهاش قبل كده. والاحيانا الحاجات اللي انا بحس فيها ان هي محتاجه ان انا المسها بايديا، زي مثلا المكان بتاع المعالق ده، ففي تفاصيل صغيره مثلا مش قادره ان انا اعملها بالمكنسه، فبعمل بقى ايه بشيل بقى المكنسه كده وماسكه ماسكه الدنيا كده وايه طالعه مظبطه تمام. لان طبعا من الصوابع ومن اهو الحاجات اللي انا اقدر اطولها او ان انا ملكاها، لكن لما اكون حاسه ان هي ما فيهاش حاجه بالمكنسه واديها وانا واقفه كده اكني بهزر. فاهمين الموضوع مش هياخد مني وقت خالص. بس دي مش عارفه، حاسه ان في حته مصديه فيها رغم انا كنت جايباها سلستين. اعملها اسمها ايه، السفنجه، نجربه هتطلع ايه ولا لا. اهي عارفين اكتر حاجه كنت بحب اعملها دايما المطبخ. دخلوني المطبخ وانا اخليه ايه اكتر حاجه احبها قوي. اكتر حاجه هتعيشوا معايا فيها، اكتر حاجه بحبها المطبخ تقريبا كده. الصودا اللي فيها طالع خلاص. اديها واحده كده ايه، مش هتقول لا، هتقول لا. النبي يخشي لنا كل تدوب يمشي كل بيت. يعني الحمد لله الحمد لله مش ايدين. فاهمين يعني في ناس بتسيب نفسها لدرجه ان هي لما تيجي تنظف بتكره نفسها. فاهمين يعني لدرجه ان هي لما بتيجي تنظف
بتكره نفسها ان هي بتنظف الحيطان. ليه؟ ان هي بتسيب اساسا الحيطه توصل لدرجه صعبه قوي، توصل لدرجه صعبه قوي قوي. بتسيب الحيطه توصل لدرجه صعبه، من كتر ما هي صعبه الواحد بيقرف بقى يتعامل يعني. وتلاقي الواحد قرفان مثلا ياكل حاجه عند حد بسبب ايه؟ بسبب قله النظافه. بصوا بقت بتلمع هي فل شمعة منورة، كان فيها زي صدى كده مطرح المعالق، بس عملتها بالليفة واهي بقت زي الفل شمعة منورة اهي. مفيش اي حاجة هنا خالص. اعمل بقى الجنب التاني ده، اعمل الجنب التاني. حتى الكهرباء، والله حتى الكهرباء صوابع يا جماعه، صوابع، الصوابع. لما تشوفوني في العيد بقى ببقى عامله مروستين، انا ببقى عامله مروستين جامد. ممكن ايه الاقي حاجه مثلا كده ولا كده. اجي بقى في الحته اللي فوق دي، انا مش عارفه هوصل لها ازاي بس ماشي يعني، انا مش عارفه هوصل لها ازاي. بصوا استنى، الحته اللي فوق دي هوصل لها يعني، هوصل لها يعني، هي مش بصوا اجيب الكرسي ده كده هوصل لها يعني، هوصل لها لا مفر، لا مفر، لا مفر. حسيت المكنسه ممكن تتكسر من ايدي، فقلت على ايه المكنسه اتكسر ليه. اعمل دي عندي المفروض مكان ستاره، بس انا شايله الستاير دلوقتي اني غاسله كل الستاير. اديها واحده كده، هتقول لا مش هتقول لا. الحته اللي فوقيها دي ما كانتش نضيفه على فكره. بصوا هنا بقى، عايزه اقول لكم البتاع من اللي هو الابيض اللي في السقف دمر الارضيه، دمر الارضيه خالص. مش طايق الحته اللي فوق دي. لا اله الا الله سيدنا محمد. اللي تحت بعد كده ايه عامل اللي فوق. نقطة خل تخلي الدنيا زي الفل، مش محتاجة بقى التصبين ولا مش عارفة ايه
اكتر حاجه هتضايقني الحته اللي هي في تحت الغساله والحته اللي فوق الدولاب، دول بقى لازم اشيل الغساله كلها علشان اقدر اعمل فوق الدولاب اشيل مكان الغساله عشان اقدر اعمل فوق. يا فندتي يا حلو حياتي. استنى ايه ده عشان اقدر اعمل يا هنا. فندتي يا حلو حياتي. انزل يا دودو. صح. يلا دودو انت بتعملي ايه؟ بظبط يا ايدي هنا. انا عايزه اعمل ايه بس قولي. انزل طيب عشان اكون خلصت. طب استني كده استني. طب انزل يلا. هتقع انزل. ما انا اللي عملت لك قاعد الشغل خلينا اقف. يلا عشان اخلص. بصوا انا مفيش ايدين بس في تراب. بصوا تراب انا في العالي. يعني برضو الحته اللي ورا التلاجة دي مش هعرف اعملها. مش انا يعتبر لسه عامله التلاجة ما كملتش شويه في تراب. الدنيا تراب جامد. انا قلت لكم الكراكيب دي عشان ايه؟ لغايه ما ربنا يكرم ان شاء الله. مطرح ما انا عملت بالمكنسه قشر بقى على الغسال بقى على الثلاجه. النبي انا هتجنن من الموضوع ده بيدمر لي الدنيا. بصوا باين حتى في بصوا طالع ابيض ازاي. كده انا ايه خلصت كل الجنب ده. المفروض فاضل لي الجنب ده هحاول ان انا اعمله على قدر المستطاع بالمكنسه مؤقتا علشان انا مش هينفع اشيل الغساله. يعني انا مش هينفع اشيل الغساله دلوقتي لاني عشان اشيل الغساله هشيل الخرطوم بتاعها هتبقى ليله يعني فاهمين. ممكن تنزل ميه وتبهدل الدنيا. لازم اكون شايله السجاد. يعني لازم اكون شايله السجاد. فاجي هجيب تلاجة واحدة كده. والله نقطة الخل فل خل كل حاجة زي الفل. هو في ريحة بس مش زي الكلور بقى، يعني ريحته مش زي الكلور طبعا. الكلور اللي انا جبته المرة اللي فاتت كان هيموتني اقسم بالله. بس كده بقى اعمل والتلاجة. سامحوني والله ان لسه يعني ما اتظبطتش عشان صدري. اغسل بقى دي واعمل بقى الجنب ده كله. المفروض ان انا عايزه اشيل البتاع ده اسمه ايه، عايزه اشيل الصندوق اللي فوق الدولاب. يا ريت لو وصلتوا لغايه هنا يا جماعه تحطوا لايك
واللي اول مره يخش القناه يعمل اشتراك في القناه ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصله مني ايه كل جديد. نحط هنا الخل. اعمل بقى الحته اللي فوق اللي انا اصلا مش طايلاها اللي هي دي. يعني انا مش طايلاها لكن هي مهمه. عندي بقى عندي الايه المفروض احط بقى كل حاجه مكانها. بصوا عند التلاجة، بصوا الدنيا، بصوا ده كل ده طالع من السقف، كل ده طالع من السقف. فانا بص بقى حاجتي هنا احاول ان انا اظبط شويه حاجات. مش راضي يسكت. دي مش عايزه تيجي هنا، خليها هنا معلش. وده الحاجات بتاعت الباسكت او الكفر بتاع الباسكت بحطه هنا. ودي كيسة التلاجة اللي انا بستعملها برضه بحطها جواها كده. وهنا بقى في الركن ده برص المعالق كده. ودي بحطها كده هنا، ودي كمان زيها. والمصفى دي المتر ده ما بحبش اسيبه في اي حاجه عشان اياد بيلعب فيه، بخليه هنا هنا عن اياد. كده اكون ايه خلصت كده الركن ده كده مفيش حاجه. هنا بقى حطيت ايه، حطيت الطاسه هنا والحاجات اللي زي دي كده. احط بقى بقيه الحاجه هنا دي كده. كنت برص دايما الحاجه هنا، بس عارفين حركه مش حركه تخليني دايما انسى الحاجه مكانها. انا مش عارفه هنا ولا هنا. انا عايزه درج الم فيه كل الحاجات دي خصوصا الرفايع. دي مش هحطها هنا، هحطها الركن التاني امسحها بالمصفايه. ودي خليها هنا. بحاول ان انا ايه يعني
اهدي شويه من ده. بحاول ان انا اهدي من المساحه بتاعت المكان بتاع المعالق، واحط هنا علشان كتير، عشان كتير على الرخام شكلها مش حلو. فبحاول ان انا انظم على قد ما اقدر الحاجات اللي انا حطاها هنا وهنا، بحيث ان ده يعني يقدر يكمل معايا. تمام. هنا بقى ايه، عايزه ارص بقى الحاجات بتاعت المواعين على جنب. انا قصيره محدش يتريق عليا، عشان ايه متزعلش، محدش يتريق. بحط الحاجه كلها ممكن دي احطها هنا عشان ما انساهاش، يا رب بس اصلا افتكرها عشان دايما بنسى. طبعا الارضيه بقت كلها تراب مطرح السقف، فانا بعمل حاجه انتوا عارفين ان انا بخلص وبصفي الحاجه وبعدين ببدا من هنا خالص علشان المنظر العام يعني، لكن هم بصراحه بينفعوني اصفي فيهم. تمام. هنا بعد كنسه السقف، يعني انا هعتبر ان انا كنست السقف طبعا عشان التراب والحاجات. ده كفر الموبايل خليه كده على جنب، ماشي. همسح بقى مكان الكفر عشان الكفر بقى كله تراب. بصوا الكفر بقى كله تراب. الكفر لسه ما عملتوش، هجرب حته اللي هو اللي انا قلت لكم عليه، اللي هو اسمه ايه ده، هجرب حته الشمع اللي انا قلت لكم عليه، وهنشوف هيمشي معايا ازاي. ماشي. هنا بقى ايه، عايزه اشيل الكرسي عشان احاول ان انا ايه، المفروض اكنس الارضيه، بس انا عايزه اعمل البوتاجاز الاول عشان يبقى انا خلصت ايه من القصه بتاعت الاساسا المطبخ. اخر حاجه هعملها الارضيه. كده حسيت الله بنت عاش، يعني حسيت في تغيير على فكره. لا على فكره بقى ان فعلا ان الخل بيفرق والله. يعني الخل حاسه ان مفيش هموشه. انا كل ده بعمله اول حاجه علشان نظافه عموما، تاني حاجه عشان موضوع الهموش اللي انا هتجنن منه ده. كنت هعمل ايه زنبل، كنت هجيب محاجة البوتاجاز، احط شويه صغننين كده واشتغل. بس حطيت بقى شويه كده، انا مش هدعك اللي هو ايه بنتدلع معاه صراحه يعني، لان هو بصوا العين بتاعت البوتاجاز اتاكلت دي، بصوا اتاكلت من باينه، اتاكلت من هنا خالص، فهو لو ادعكت زياده عن اللزوم هيروح خالص.
اسيبه كده ايه يعني اخد بحسي حبه، عشان لما يروح خالص يبقى انا ايه يعني بحاول ان انا ايه اهدى شويه شويه عليه، علشان لاقيه العين متاكله خالص. ف حد قال لي ان ممكن اغير العيون بتاعه، لكن انا مش لاقيه العيون دي. قلت بقى ايه خليني ماشيه كده بيه. كتر خيره صراحه الراجل، يعني بقاله معايا قد ايه 10 سنين، مش عايزه ايه اتفرط فيه لغايه دلوقتي ومتماسكه. ده البوتاجاز ليه متماسكه عشان البوتاجاز ايه غالي عليا. بس كده. عارفين احلى حاجه ان البني ادم ما يستهونش باي حاجه معاه، وتبقى غاليه بالنسبه له كل حاجه، حتى لو حاجه بسيطه وان الدنيا شايفاها ايه التفاهه دي. لا، ما ممكن تبقى حاجه معينه، او حاجه مثلا من الهدوم، او حاجه في البيت، او اي حاجه كانت عزيزه عليا او بحبها تفضل عايشه معايا سنين. بيبقى صعب عليا ان انا يعني ان انا اهملها او ارميها او ابيعها، او بتبقى في حته كده ايه عشره. ايه ده حتى مع الاشياء اللي في حياتنا، مش شرط البني ادمين على فكره، ممكن في هدوم، ممكن في حاجه تخصك، ممكن في هديه جاتلك، ممكن في اي حاجه في الدنيا، مش شرط يعني. بس هو مسحة البوتاجاز في ثانية إلا ثانية، مش محتاج دعم صراحة الراجل، كتر خيره يعني. متماسك معانا الراجل، متماسك. خلينا مع بعض لغاية الآخر نكمل. كده هتحطي الباسكت هنا. هحط الباسكت هنا عشان انضف الارضيه، بعد كده ارجعه مكانه. يعني هحاول ان انا انا كده خلاص خلصت كده تمام 100 100. فاضل لي فاضل لي الارضيه. خليني بقى اظبط الارضيه، اشيل السجاده. واتشي البتاع ده شبشب لاني هلاقي في الارض بلاوي اللي انا طلعتها من السقف، ولكن انا راضيه. فاضل لي كنت نسيت الموضوع بتاع العلبه دي، بس خلاص بلاش النهارده بقى، نعملها يوم تاني. هعملها العلبه دي فوق الدولاب
يوم تاني باذن الرحمن، وهفور بقى الدولاب من جوه كله. هو ما فيهوش حاجه، بس انا ايه لمعه كده ايه خفيفه، خصوصا ان انا كمان عايزه اصلح الضرفه اللي واقعه والساقطه دي. كده على جنب بقى عشان ايه اظبط بقى هنا الخلفيه. اقول لكم كميه اشتراك مسدس ايد محشوش. طلعت مسدس ايد منين؟ وكمان عايزه اعمل الحيطان دي، بس برضو مش النهارده. انا كده بعمل كل يوم ايه حاجه، يعني عشان ما يبقاش الموضوع تقيل وفي نفس الوقت ايه تبقى الحاجه نظيفه. مش لاقيه تجرم في الجميع. هديها بقى واحده كده. كده بقى انا هسيبها ايه تنشف. سيبها تنشف خالص. هحاول ان انا اجيب الداخليات بتاعت اللي تحت الرخامه. وكده اكون ايه خلصت القضيه.
احط بقى الخل ايه مكانه. كده على الطماطم وارجع بقى الباسكت مكانه كمان، واحط الحاجه دي تحت الحوض هنا، لاني انا مش بستعملها الا لما يكون في ايه مواعين بس. تمام. وبعدين ايه فاضل لي ايه تاني يا دودو؟ فاضل لك ايه؟ احط الباسكت مكانه. وكده اكون خلصت. هفرش بقى ايه بس كده. بس كده اظبط بس الناحيه التانيه. كده خلاص. كده تمام زي الفل. ده شبشبيات هحطهم على جنب، وده فنجان القهوه ما رضيتش اغسله بقى، قلت ايه بتسلى فيه، بفضل ايه اهزر واضحك كده شويه. ودلوقتي قضيت معاكم وقت حلو جدا جدا. انا مبسوطه قوي النهارده ان انا كنت معاكم، عملت لكم فيديو، بس للاسف انتوا مش معايا. يا رب يكون الفيديو عجبكم. متنسوش تعملوا اشتراك في القناه، تحطوا لايك، وتعملوا اشتراك في القناه، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. دلوقتي اشوفكم على خير وفيديو جديد مع دودو يكون احلى واحلى. باي باي.